حنا راه في بن سليمان دابا. تحية للناس بن سليمان. غنكملوا ان شاء الله، غنشاركوا معاكم. راه بالنسبة les couettes، بالنسبة للصالون، بالنسبة لل séjour، كملوا داكشي ان شاء الله ونشاركوا معاكم. كتبقى عندنا غير الفرماجه، الريدوات، les embrasses، مسائل ديال الوزاره. ها هي هذه. السلام عليكم سي عز الدين. عليكم السلام ورحمة الله. بخير خويا. كما شاركنا معكم الفراش ان شاء الله، راه باقي ما لحتوش. اليوم غندير لكم كيفاش بدينا وهذا حتى مني غنسالي وراه غنلوحوا لكم هذا الفيديو. راه كي قلت لكم، الصالون ها هو جبناه فرشناه. بالنسبة لل rideau جا على هذا الشكل. الصراحة الطومايط ملي كيكون كامل غادي زيكزاك كيجي احسن. كيجي أحسن من كاع. الكيبارات وكيجي زوين. السيدة راه هي الذوق ديالها هي، ماشي ما اقترحتش انا الاقتراح، هي اللي هي كاملة لا في دارها، في هاد الدار هادي، الله يعطيها شي 10 ديال ولا هذا. خير. كلها دايرة تبارك الله. ال simple وكيطلعوا زوينين. بنتي ليا بدلتي هاد الخطرة خدمتي فرماجات بسميتو فيرزاتشي. فيرزاتشي. فيرزاتشي جاو زوينين، ودرنا ال rappel ديال الطلامط. لا جا الصراحه، لا بالنسبة للعود، بالنسبة كل شيء جا تبارك الله زوين. بقات غير الزربيه راه تتجي. جا ال rideau تبارك الله جا زوين. وراه السيدة اختي جميلة تعطينا مرحبا. الشهادة ديالها اللي كاينه عتقولها. انا كنشكرك بزاف اخويا عز الدين. المهم طلعتي ليا في التيك توك وقلتي يلا علاش لا ما نجربش ونشوف وهذا، والله لك الحمد صدقتي من اطيب خلق الله، لا انت ولا اخوك جواد. الله يحفظك. يعني ما شاء الله عليكم، طلع هذاك الشيء كيف بغيتو. وراه بالصدفة. الله يعطيك صحيحتك. آمين. وشكرا. بالصدفة غنقاطعها، راه بالصدفة شافت جواد عرفاتو من الصوت، راه خويا. من سبحان الصوت. أيوا، ما الحمد كتشابهوا. لله. اللهم تبارك لك الله. الحمد وشكرا لك الحمد بزاف لله. بزاف. هادو هما ولا لا يخطيكم. شوف يا اختي، هادشي اللي كيفرحنا حنا في الاخر. اللهم لك الحمد. الحمد هادشي اللي لله وتحياتي ليك. بارك وجيو خدموا، راه ما شاء الله المعقول الله ما يحفظك. كاينش. صحة وراحة. الله على الدراري كاملين الله اللي يحفظك. باينين واللي بارك ما الله باينينش. فيك. الله يرحم لكم إن شاء الله. الوالدين. الله يرحم لهم الوالدين. شكرا لكم، شكرا. السلام عليكم المتتبعين ديالنا. كما قلنا لكم الفراش راه جبناه فرشناه. بالنسبة للطلامط راه كيجيو كاملين زيكزاك، جا داكشي تبارك الله. راه نتوما عاد تشوفوا هذيك الساعة وتردوا علينا في commentaire. بالنسبة للفرماجات درناهم من الفيرزاتشي، درناهم بال rappel ديال الطلامط وطلع تبارك الله زوين. بقاو لي غير الفيرزاتشي ديال les cales d'eau نسيناهم ما جبناهمش. ان شاء الله ملي غنجيبهم عاد تعطينا نظره اخرى هما والزربيه. بالنسبة للطابله راه كما كنقول لكم كنتكلفوا باي حاجة، اي حاجة خاص ال client راه مرحبا والف مرحبا. عندك العود وخاصك l'éponge راه مرحبا، ما عندك حتى حاجة مرحبا، اي حاجة بغيتو راه مرحبا والف مرحبا. بالنسبة لل rideau راه بدلنا ال style، والصراحة ال simple جا زوين، ال simple بلا عقيق بلا والو. خدينا هاد الاولى ديال تركيا، شي حاجة qualité زوينة، الثمن ديالو داير 75 درهم. و les panneaux جايين على شكل blackout، هادو دايرين 90 درهم المتر، وكاين مقل دابا على حسب ال qualité. وشوف ما عبد الرحمن هرسناهم هنا بالمخاد، درناهم هنايا كبار مولاتهم لي طلبات. انا الاغلبية كندير مخاد قد قد، هي قالت لي ديري الفورانيه كبيرة. هذا بالنسبة des côtés réseau هنا accessoire، وهذه درناها simple باش ما يجي صغير. وبالنسبة les cendriers والخدمة راه كتهضر على راسها. بالنسبة للتريا، بالنسبة لاي حاجة راه مرحبا الف مرحبا. اجي معايا خويا عبد الناصر. بالنسبة لهادو راه باقي ما نسالاش العود ديالهم ان شاء الله، راه تا هما بيوت ناس غنشاركوهم معاكم بالمسائل ديالهم، بالمخاد، بكل شيء. الناموسيات ما طلعش البيت حتى هو الماطات ديالو غيكونوا فيه جوج، غيكونوا جوج ديال الوليدات. الريدوات راه سيناهم ورجعنا حيدناهم. المهم راه تيكمل داكشي حتى هو وراه غنشاركوه معاكم. بالنسبة راه باقا السيدة كتصور حتى تسالي ان شاء الله. يلا.